لم تعد شوارع مدينة المكلا اليوم بذات المستوى الذي كانت عليه قبل عقد ونصف من الزمان، فالجسور معطلة تنازع الدهر، والطرق الإسفلتية متهالكة، وكثيرة الحفر تملأها مياه المجاري إما لسوء التخطيط والتنفيذ أو جراء العوامل الطبيعية أو الاثنين معا. طبعا البنية التحتية هي أثبتت أنها غير يعني مش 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 بالطريقة الصح. طبعا في شوارع فيها جيدة ولكنها مش كلها، والعمل يعني عمل مش لسنوات، هو عمل موقت، فلا مصارف للماء يعني مجاري الماء ترقد في الشوارع نفسها، وهي اللي أدت إلى الحفر هذه. انتشار الحفر في الشوارع والطرقات وتخاذل مكتب وزارة الأشغال العامة والطرق عن القيام بمهامه في إصلاحها دفع بعدد من الشباب المتطوعين إلى القيام بحملة لردم بعض تلك الحفر وتسويتها. استغلنا بعض الحفار في شارع الستين اللي هي سببت حوادث قوية، واليوم بنبدأ في الخطوة الثانية اللي هي ترقيع شارع بعبود. المنطقة هذه تعاني من أشياء، من حفر جدا جدا قوية وكبيرة، برغم أنه أكثر المسؤولين وأكثر السيارات وأكثر المارة يمشون في نفس الشارع. بقدر ما تشكله هذه الحملة التطوعية من حل جزئي ولو كان مؤقت لإحدى مظاهر سوء البنية التحتية للطرقات في مدينة المكلا، إلا أنها ليست كافية لحل هذه المسألة. تدهور مستوى حالة البنية التحتية لشبكات السير بالمكلا ليس بالأمر الجديد، فهو واقع لم يلبث أن يتفاقم منذ كارثة فيضانات عام 2008، ليأتي من بعدها الإعصارين تشابالا وميغ وثالثهما لبان ليزداد الطين بلة. حفر في الشوارع هذه تسبب الحوادث الكثير، الواحد اللي يجرد من حفرة يجي في سيارة، الله يعين، بس نحن نشكي من سياراتنا، خراب سياراتنا منها. وعلى الرغم من الوعود الحكومية المتكررة بإعادة إصلاح وتأهيل ما دمرته تلك الكوارث الطبيعية، إلا أن شيئا من ذلك لم يتحقق. يا أخي هذه الطرقات اللي في المكلا يقولوا أنها طلعت، الطرقات كلها معفرة، سيارتي جبتها من الورجة كل يوم هي في الورجة، وهذا الحفر دائما يعني ما حد قدر ولا مسؤول يعني جاب هذا الحفر اللي دائما نعاني منها المواطنين. وين المسؤولين حق المحافظة؟ وين يعني الناس اللي يتكلموا؟ وين الترميم اللي سووه؟ وأمام هذا الواقع تبرز العديد من التساؤلات حول مصير عشرات المشاريع ومليارات الريالات التي كان يتسابق مسؤولو الحكومات المتعاقبة للإعلان عنها لمعالجة هذا الملف المتعثر منذ كارثة فيضانات عام 2008. محمد اليزيدي لقناة بلقيس المكلا.